سأثبت لكم في هذه الحلقة أن عقائد الشيعة مأخوذة من عقائد النصارى طبقا كما سنبين لكم. فعقيدة كسر الضلع هذه عقيدة نصرانية خبيثة، وبالأخص جر الإله، بمعنى النصارى يزعمون أن المسيح عليه السلام كان موجود قبل أن تخلق السماوات والأرض، والشيعة يعتقدون متواتر عند الشيعة أن علي رضي الله عنه كان موجودا قبل أن تخلق السماوات والأرض، بل هو الذي علم جبريل كما قال نعمة الله الجزائري وغيره من المعممين. ثم قال النصارى أن المسيح رب هذه الأرض، والشيعة قالوا رب الأرض إمام الأرض أي علي بن أبي طالب. النصارى قالوا بأن المسيح هذا الرب أخذ من أجل أن يصلب وجره للصلب، وكان يستطيع أن يدافع عن نفسه. والشيعة قالوا أن الإمام الرب صاحب الولاية التكوينية التي يخضع لها جميع ذرات الكون أخذ وجر للبيعة، وكان يستطيع أن يدافع عن نفسه. ولكن كما أن رب النصارى كان مأمور بالصبر أن يصبر حتى يكون على الصليب، رب الشيعة كان مأمور بالصبر حتى يكون موجود للمبايعة قهرا ويودع الحبل في عنقه ويربط. الآن سنشاهد كيف يصور النصارى المسيح وهو مجرور من أجل أن يوضع على الصليب. ارفعوه. هذا الرب الإله كان يستطيع أن يدافع عند النصارى عن نفسه، وأيضا سنرى الرب الإله صاحب الولاية التكوينية عند الشيعة الذي يستطيع أن يدافع عن نفسه، ولكن كان مأمور بالصبر أيضا وهو يجر من أجل أن يبايع. وصوت المرأة الصوت الفظيع هذا يقولون أنه صوت فاطمة التي تقول يا فضة كما ستسمعه، وشاهدوا نفس الجر نفس الجر. يا فضة إليك فخذي، فقد قتل ما في أحشائي من حمل. فعقيدة الشيعة كما واضح بين مأخوذة من إخوانهم النصارى.